عسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على لي كونسيبت اللي تعلمتهم جدد من ليفينمون اللي حضرت له ديرنييرمون لاجيل تور 2021. Let's get started. دونك كيما قلت لكم الجمعه اللي فاتت حضرت في لاجيل تور 2021. اخر اديسيون كان 2019. جرت الكورونا مالوغوزمون ما صاروش لي اديسيون الاخرين، دونك عاودوا السنه عملوا ليديسيون 2021 حضرت فيها. دونك كيما اسم ليفينمون دونك باش يحكيو على تو سكي اجيليتي سكرام كامبون، فما دي كونفيرونس فما دي اتولي وانت تعمل بلانينغ نتاع نهارك، تختار شنو الحاجات اللي تحب تحضر فيهم. مي ما تخافوش حضرت لكم ديجا فلوج باش تحضروا معايا في لاجيل تور جوستومون. صورت لكم كل شيء، فسرت لكم برشا حاجات. ان شاء الله الفيديو سواء تهبط الجمعه الجايه سواء اللي بعدها، ça dépend انا والمونتاج قداش باش ياخذني. مي في الفيديو هذه باش نحكيو على لي كونسيبت اللي تعلمتهم جدد والى الحاجات اللي عجبوني هكا في الفكره وكل شيء. انتم نيزيتي با اذا كان تحسوا ان سوجي ان بارتيكولير يعجبكم وتحسوا انتريسون، نيزيتي با تقولوا لي هكا نجم نعمل عليه une vidéo complète نزيد نعمل عليه دي ريشيرش. ديجا انا خديت دي نوت من لاجيل تور وكل، مي هكا نزيد نانفستيغي ونعمل لكم فيديو على السوجي اللي تختاروه. دونك اول اتولي حضرت فيه هو بانيك اون كويزين سكرامبون. الحقيقه في الاتولي هذه ما فماش حاجه اون بارتيكولي تعلمتها ولا حاجه جديده، خاطر انا جو براتيك او كوتيديان السكرامبون. بالنسبه للعباد اللي ما تعرفش، سكرامبون هو الميكس نتاع سكرام وكامبون، دو ميثودولوجي اجيل. احنا باسكولينا السنه على سكرامبون على خاطر حسينا انه سكرام ما عادش يساعدنا بالكدا، دون لو سونس او عندنا دي تيكي يجم البريوريتي نتاعهم تتبدل. دونك تو سكي انسيدون دو برود ما يدخلش في سبرينت معناها نتاع لي ايفولوشن والا النيو فيتشرز اللي عندنا. دونك زدنا عليه الكامبون بور تريتي لي انسيدون دو برود هذوما، ولينا نستعملوا تابلو سكرامبون. ما تبدلش برشا راهو الحاجات، جوست فما اون ميكانيك تتزايد وكل، مي سينون ديما عندك ان سكرام ماستر وعندك ديما بي او برودكت اونر وليكيب دي ديف. الاتelier هذه عجبتني الفكره والفاسون اللي هما يقدموا لك بها الفكره. انا مغرومه على الاخر بالسيريوس جيم، عجبوني لي جو هكا كابروندر اون ساموزون. نحسها احسن مانيير باش انا نكبتي الحاجات ونشدهم في مخي، وديجا نتصور اي عبد كي يفهمها الحكايه وهو يعني يعمل في جو تشد في مخه اكثر. قسمونا كل ايكيب 5 بيرسون، عندنا 3 رياليزاتور دونك الكارت تكون دي ديف، وعندنا ان سكرام ماستر وعندنا البي او. واحده من لي زانيماتور اللي حاضرين باش تعرس وعندها دي سبيسيفيكاسيون معينين للاطباق اللي تحبهم في عرسها. نحب مثلا دي بلا سالي فيهم دي كروفيت، نحب نعشنا بيس مونتي بدي شو حاسيلو حاجات. دونك عندكم هكا دي سبيسيفيكاسيون واشاك فوا يبدلوا لنا لي بريوريتي. جونغ مثلا احنا نبداو نعملوا في الشو يقولوا اي فما مثلا شيف معروف على الاخر عمل كوموند عندنا، دونك البريوريتي راهي تتبدل. دونك احنا نبدلوا البريوريتي نباسكوليو على الحاجه الاخرى وبعد نرجعوا على الحاجه اللي بدينا فيها. وكيفاش قسمنا رواحنا واشاك سبرينت سوا ديزون معناها شنو الرياليزاسيون اللي صارت، شنو الليفرابل اللي ليفريناه، ونحكيو زاده على اون ريتروسبكتيف، نحكيو على الحاجات اللي نجمو نصلحوهم والا الحاجات اللي peut-être ما مشاوش بالكدا في سبرينت هذا ويزوم يتصلحوا. فرانشمون سيتي انتريسون دون لو سونس اللي انا جاتني فكره انه قلت الفازه هذه تنجم تعملها اونتر امي، مثلا تنجموا تلعبوا، حسيتها لعبه تنجموا تلعبوها اونتر امي، تنجموا سورتو للصغيرات باش يكونوا اجيل تعلموهم لاجيليتي ملي هما صغار على الاخر. دونك فرانشمون كونسيبت حسيته ياسر تحفون وعجبني، وحسيتها الحكايه تنجم تعاودها انت اون فامي والا كيما قلت لكم مع اولادكم اذا كان عندكم صغيرات وكل. دونك حاجه انتريسونت على الاخر. فوالا هذا اللي حكيت برشا حسيلو على الاول خاطر فريمون احسن واحد عجبني، الاتولي دي احسن اتولي عجبني. الكونفيرونس الثانيه اللي حضرت فيها هي اريتي لي ريجيم اجيل سا نو مارش با. الحاجه الانتريسونت في هذه انه المراه اللي عملت لنا الكونفيرونس، داير نحط لكم اللينكدين نتاعها لهنا بتاتر تلقاو ديابو اللي حطتهم الكل. دونك نفركس لكم ونحط لكم كل شيء في البار دانفو، نيزيتي با ديما تشيكيو. المراه تحكي على لي ريجيم اللي عملتهم، لي ريجيم اليمونتير. دونك كما تعرفوا عملت ريجيم زاد اليمونتير، دونك لقيت روحي في برشا حاجات هي تحكي عليهم، تاع لي ريجيم كيفاش ما مشاوش معاها لي ريجيم اليمونتير. دونك اشاك فوا جربت برشا حاجات وما مشاوش. كيف لاجيليتي ما تمشيش مع الناس الكل، وزيد لاجيليتي سي بوكو بلوس كو لي زوتي. مثلا نعرفش انا كي نقولوا اجيليتي ديما
عندنا tableau Scrum, backlog, PO, Scrum Master. Mais l'agilité, ça va beaucoup plus loin que ça. L'agilité ما تتحوصلش على juste des outils. Le concept اللي هي طلعت بيه اسمه la duragilité اللي هي l'agilité sur le long terme. معناها l'agilité qui va changer l'humain en lui-même. كي يكونوا العباد نتاع l'équipe الكلهم هما agile في حد ذاتهم يقبلوا الكريتيك، يقبلوا le changement. فوالا دونك يحكي وكيما نقولوا برشا دي كونسيبت في الاجيليتي بقدر ربي نحاول نعمل لكم عليهم فيديو هذوما الحكايات هذوما الكل. دونك كي يكون العبد اجيل يولي اكثر فافورابل للشونجمون ولاجيليتي وقتها elle s'instaure sur le long terme. معناها مش جوست تعملوا سبرينت وما تخلطوش وكوميم فهمت. قعدنا فما برشا دي زونتربريز يقولوا لي هما اجيل مي غيالمون ما همش اجيل مي جوست يستعملوا في لي زوتي نتاع سكرام. قعدت عندهم لي نوميناسيون معناها يقولوا باكلوغ يقولوا سبرينت مي غيالمون ما عندها حتى علاقه بالاجيليتي. كيما تعرفوا في سكرام وكل فما برشا دي ميتينغ، عندنا ديلي ميتينغ، عندنا الريتروسبكتيف. علاش هذا كل جوست باش تشجع العبد انه يبدي رايه بكل حريه. مي في لي زونتربريز جوستومون يعملوا الفازات هذوما يسميو باكلوغ مي يعطيك تخدم وتسكت كل مره ربي ما تزيديش. دونك فوالا هذه هي شنو حكيت. فرانشمون سيتي انتريسون كيما قلت لكم ديما ترجع لي ريجيم اليمونتير. معناها عملت اون كومباريزون الكونفيرونس اللي من بعدها اللي هي جيت مع ماضي ساعتين، يعني بعد ما فطرت مشيت للكونفيرونس. باش ما نكذبش عليكم 80% مانيش معاها جمله المراه رقدت. بالحق راسي تشوفوا في الفيديو راسي هكا نعمل حسيلو ما الحقيقه باش نديت برشا حاجات اون بليس لو طون اللي تحكي بيه ياسر مونوتون زاد جبت لي انا انه مش معناها هي خايبه زاد انا الحقيقه ما ركزتش برشا. دونك الكونفيرونس هذه اسمها اكي فو ديسيزيون ديفيسيل افيك لاجيليتي. شنو معناها؟ معناها كي انت تكون اجيل يكون عندك لابتيتود اكثر انك تاخذ دي ديسيزيون صعاب. وقت اللي تكون اجيل مخك باش يكون محلول انك تسمع العباد الاخرين، تسمع الاراء الاخرين، تقبل الشونجمون. اذا كان لا ديسيزيون فيها شونجمون نعرفوا اللي لومان ان جينيرال ديما كي تبدا حاجه باش تتبدل تصعب عليه. ما نحبوش يصير احنا الشونجمون، ماذا بيك ديما تقعد في زون دو كونفور نتاعك. لاجيليتي جوستومون انك تخرج من زون دو كونفور نتاعك و تو اكسبلور دوتر هوريزون. معناها فيك انه ديسيزيون تستحق انك تبدل المعشنه فونداسيون ولا حاجه. ما تقولش لي خلينا هنا بهديه تو مره اخرى، والا خلي في راس مدير اخر تكون انت المدير تقول خلي يجي مدير اخر تو كي يجي هو يبدل على روحه. لا، اللي تستحق الحاجه انك تبدل كومبليتمون لو بروسيسوس والا الحاجه اللي الانتربريز معتاده عليها تستحق التبديل، تبدل وتحاول تحسن ديما تطور من روحك. فورسيمون العباد باش تعمل اغلاط وكل، مي يلزم العبد يتعلم من الاغلاط هذوكم وديما يقدم، ما يقفش على جوست الفشل. الفشل هو اون ايتاب من السكسي. الكونفيرونس الرابعه فقط شويه وبالعكس طفل هكا جويست وكذا، حط لنا موسيقى وكل حسيتو تشوفوا كل شيء في البلوغ. يحكي على كون ترانسفورماسيون اجيل ريم افيك انسيكوريتي. دونك ديما في نفس المود نتاع لومان بطبعه ما يحبش الشونجمون. ديما كيما قلت لكم نحبوا نقولوا في الزون دو كونفور نتاعنا. الكونسيبت اللي حكي عليه مهم على الاخر والحقيقه ما كنتش نعرفه اللي هو لو نير فاغ. لو نير فاغ هو شنو؟ سي لو نير اللي مسؤول على السونساسيون تاع البونور. دونك النير فاغ هذا يبدا من هنا ويمشي حتى لسلسله الظهر اللوطه. فما برشا حاجات نعملوهم غير ما نشقوا. باغ اكزومبل العبد كي يتعب على الاخر يشد من هنا ويبدا يعمل هكا، يعمل دي بولساسيون صغار. هذيك ان فيت سا ستيمول لو نير فاغ. نحن نعملوها كي واحد يتعب هكا على الاخر يعمل الفازه هذه، سوف كو ما نعرفوش اللي هي ان فيت اون اي اون تران دو ستيمولي هكا النير فاغ باش يخرج لنا شويه هرمون السعاده كيما نقولوا باش نتحسنوا ويتفرهدنا. دونك جوستومون هذايا هو شنو يحكي وقت اللي يلزم لو كور. زيدا مهم على الاخر في اللاجيليتي انك تكون متصالح مع نفسك، انك تكون تاخذ الوقت باش تتنفس، تاخذ الوقت باش ترتاح. كي تستحق انك فريمون تو تو كوب شويه وترتاح، تبعد على الاكران، ابعد على الاكران. وقت اللي تحس فريمون روحك ستريسيت على الاخر يلزمك تسمع زيدا طون كور باش ترجع من بعد ترجع بقوه. وقت اللي تاخذ نفس وترجع كيف سا ستيمول لو نير فاغ. فرانشمون انا عجبتني على الاخر الكونفيرونس هذه على خاطر سا سور دو لوردينير، مش جوست لاجيليتي مي حاجات تنجم تستعملهم في الحياه اليوميه نتاعك. وقت اللي تحس روحك تعبت على الاخر لازمك تاخذ اوكي توا لازمني نتنفس، لازمني نرتاح. باغ اكزومبل انا نحس روحي نجم نعملها
ما جيتني هكا فازه نتاع ستريس نقول لحظه ستوب خليني نتنفس نحسها ما تجيش برشا دونك فوالا مي سي انتريسون. والحقيقه قاعده نفركس الايامات على دي ليفر هكا نتاع ديفلوبمون بيرسونيل وكل. دونك اذا كان عندكم بالله دي ليفر تنجموا تنصحوني بهم بالله قولوا لي اون كومونتير هكا نجم تسهلوا عليا شويه تعاونوني. الكونفيرونس الاخرى اللي هي مش نورمال صورت لكم ما نعرفش اسكو نسبويليكم ولا مي باش نحاول مش باش نسبويليكم باش نحكي لكم عليها. اسمها سوي اجيل ميدام مسيو لي ادولت. كي تكون اجيل يلزم يكون مخك وقلبك والكور نتاعك اليني، معناها يلزمك تكون متصالح مع نفسك. الاجيليتي ماهيش مربوطه بالقرايه وماهيش مربوطه بكاتيجوري معينه من عباد. يجم يكون طفل عمره 7 سنين تحسه اجيل، يجم يكون امراه عمرها 8 سنين ما عندها حتى علاقه بالاجيليتي وما تعرفش حتى شنو معناها الكونسيبت، مي هي تكون اجيل. الاجيليتي معناها سي ان كومبيتونس تتعلمها والا ايني ديجا عند العباد. فما عباد تلقاهم بطبعهم اجيل وفما عباد يتعلموا لاجيليتي. كيما تشوفوا في التيتر نتاع الكونفيرونس اسمه سوي اجيل ميدام ميسيو لي ادولت، على خاطر دان بوين دو فيو انفون معناها كي يبدا الطفل صغير ما يخافش من ليشيك. لانسوسيونس اللي عنده انه ما يخافش من ليشيك. احنا كي نكبروا فورسيمون تولي تخمم العباد شنو يقولوا عليك، تخاف تقول ايشيك اخر. الوغ كي تبدا صغير ما تخافش منهم الحاجات هذوما. اي سي سا لاجيليتي انك بوتيتر الصغار توا اجيل اكثر منا على خاطر احنا فما حاجات فما باك جراوند نقراو له حسابه، فما برشا حاجات نقراو لهم حسابهم ما يدخلوش في لي كود نتاع لاجيليتي. لازمك ديما تو فونس. الكونفيرونس هذه زاد حكيو على لي 12 برانسيب دو لاجيليتي. اللي كان تحبوا نعمل لكم فيديو عليهم نيزيتي با قولوا لي. وصورونا لو مانيفيست اجيل فيزوال في الفلوج صورته لكم نورمالمون تو تشوفوه. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. نتقابلوا في الفيديو الجاي. واذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب هكا الفيديو تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. تنسيوش باش تتابعوني على الانستغرام والباج فيسبوك، على خاطر في الانستغرام بدلت باش نعمل غوفونت جمله واحده نتاع الانستغرام نتاعي ابارتير دونك من الجمعه هذيا نورمالمون. كهو حسيت حكيت برشا على خاطر عندي برشا ما صورتش ودونك فتقت مواهبي. انا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.